باقل من 50 درهم جبت لكم tarte glacée ديال المخابز بدون جيلاتين، سهل التحضير. تبعوا الفيديو الاخير. غادي نحتاجو هنايا حبه ديال البيض، غادي نضيفو معاه نص كاس ديال سكر سنيده، نخلطو مزيان حتى يذوب لينا السكر. من بعد غادي نضيفو 5 المعالق ديال الزيت و5 المعالق ديال الدقيق، سكر الفاني مع خمارة ديال الحلوى ومعلقة كبيرة ديال الكاكاو. نخلط كلشي مزيان، نحصل على كيك القوام ديالو على هذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نديرو يطيب في مقلة اللي نكون déjà مفرشاها papier cuisson باش يسهل عليا انني نقلبها. الطبقة المقرمشه احتاجيت فيها كاس ديال السكر، ذوبته على عافية مهيله حتى ولا لي كراميل، 10 القطع ديال الشوكولاتة البيضاء مع كاس ديال الماء حتى داب ليا كلشي، وضفت ليهم كاوكاو اللي déjà محمر. هنا الكيك ديالي من بعد ما طاب غادي نديرو في ال moule، نسقيه بالقهوة، نكب عليه الطبقة المقرمشه ونخليها تبرد في الثلاجة. الطبقة الاخيرة غادي نحتاج فيها جوج علب ديال mousse chocolat مع جوج كيسان ديال الحليب، غادي نطربوهم مزيان حتى يطلعوا لينا على هذا الشكل ونكبوهم فوق الطبقة المقرمشه، ندخلوهم للمجمد من الاحسن ليلة كاملة او لا على الاقل 6 ديال السوايع. صافي هنا من بعد غادي نديموليو الكيك ديالنا ونديروا له ال glaçage. الا بغيتوا الوصفة ديالو ما تنساوش تكتبوها ليا في التعاليق. هنايا نزينوها باش ما بغينا.